السلام عليكم، مساكم الله بالخير. هل في شيء اسمه الانعاش بالكحة؟ معلومة انتشرت في الانترنت في وسائل التواصل الاجتماعي وردت عليها مؤسسة القلب البريطانية وكذلك جمعية القلب الأمريكية، وقالوا هذه خرافة يجب أن لا تنشر أكثر من ذلك. اللي تحوشه جلطة إذا كان عنده أسبرين وما عنده حساسية يمضغها على طول بحلجة، وأيضا إذا عنده حبة تحت اللسان ياخذها علشان يحمي نفسه من تدهور القلب. يتصلون على الطوارئ ويروحون في المستشفى في أقرب وقت. أما إذا صار في سكتة قلبية يعني القلب توقف، فهذا راح يفقد الوعي. إذا كان أحد يمه يعرف بالإنعاش لازم يبدأ الإنعاش، وأيضا في نفس الوقت يكون متصلين على الطوارئ علشان يودون المستشفى في أقرب وقت. في بعض الحالات الضيقة اللي يكون فيها رجفان في القلب ينصحونهم أن يكحون كل 3 ثواني علشان يزيدون قوة ضخ الدم إلى القلب، لكن هذه ما تنفع كطوارئ. لذلك الله يرحم والديكم لا تنشرون هالمعلومة، وإنما استعجلوا في الذهاب إلى الطبيب لإنقاذ ذلك المريض.